Mes chers élèves, bonjour, j'espère que vous allez bien. Dans la vidéo d'aujourd'hui, on va faire une nouvelle leçon de français. Séquence 1, concevoir la une d'un journal. Le canard de l'Estac, pages 10 et 11. Séquence 1, concevoir la une d'un journal scolaire. Lecture, identifier les composantes de la une d'un journal scolaire. Le canard de l'Estac. Journal de l'école Estac-Gare. Mail canard6@free.fr. Édito. Notre canard de l'Estac de meilleur journal scolaire de France. C'était à la fin du mois de mai dernier. Nous en sommes très fiers. Une délégation s'est rendue à Paris pour recevoir le prix. Pages 2 et 3. L'autre grande affaire de cette année aura été l'engouement de toute l'école pour les trains et les gares. Poésie, dessin, films d'animation, enquête, théâtre, photographie, récit, tu y passais pour exprimer la magie du train. Le canard de l'Estac. Qu'est-ce que ça veut dire le canard de l'Estac؟ باش غادي نسهل لكم ونجيب لكم المجمل ديالها بلا ما غادي نتطرق بزاف د الحويجات. لو كانار دو ليستاك هو اسم ديال جريده، اسم ديال جريده بحال ما عندنا حنا في المغرب مجله ديال جورنال ديال لو ماتان او بيان صباح ولا هكا. المهم عندنا هذه اسم ديال جريده لو كانار دو ليستاك. ليستاك الا بغيتو تعرفوا شنو هو، هو واحد الشارع اللي تيتواجد في مارسي اكزاكتومون في لا فرنسا. اسم ديال الشارع اللي في مارسي اكزاكتومون في لا فرنسا. Journal de l'école Estac-Gare. Journal de l'école Estac-Gare. Mail canard6@free.fr. Journal يعني جريدة المدرسة Estac-Gare. الميل هذا الايميل ديالهم. Edito نقراو Notre canard de l'Estac de meilleur journal scolaire de France. يعني تتقول هذه الجملة هذه أن الجريدة جريدتنا كانار دو ليستاك هي أفضل جريدة مدرسية في فرنسا. C'était à la fin du mois de mai dernier. Nous en sommes très fiers. أنه في نهاية الشهر الماضي ونحن فخورون به، يعني بماذا؟ بهذا الجورنال. Une délégation s'est rendue à Paris pour recevoir le prix. سافر وفد إلى فرنسا لاستلام الجائزة. كاينه غنلقاو هاد المعلومات هادي فين؟ في الباج 2 و3، الصفحه 2 والصفحه 3 في الصحيفه ولا في الجريده. L'autre grande affaire de cette année aura été l'engouement de toute l'école pour les trains et les gares. Poésie, dessin, film d'animation, enquête, théâtre, photographie, récit, tu y passais pour exprimer la magie du train. شنو تتقول هاد العباره هادي؟ هو ان الصفقه الكبيره الاخرى هاد العام كانت ديال مدرسة القطارات والمحطات. كانت محاضر يعني الشعر والرسم والفيلم، الرسوم المتحركة، التحقيق، المسرح، التصوير، القصة، يعني كل شيء كان موجود للتعبير عن ماذا؟ عن سحر القطار. يعني حتى هذه لابارتي حتى هي غادي كاينه موجوده في واحد الصفحه من هاد الصفحات ديال الجورنال ديال كانار دو ليستاك. غادي نشوفوا enfin une rubrique nouvelle apparue dans cette dernière livraison de canard de l'Estac. Les petites écoles ont découvert que l'eau et l'énergie ne sont pas toujours utilisées raisonnablement au sein même de l'école. Page 6 à 24. يعني وأخيرا قسم جديد ظهر في العدد الأخير اللي كان هو سميتو لي بيتي إيكول. ظهر في العدد الجديد اكتشف أن الماء والطاقة لا يتم استخدامهما دائما بشكل معقول حتى داخل المدرسة. هذه هي الأخرى. Enfin, une rubrique nouvelle est apparue dans cette dernière livraison du canard de l'Estac. Les petites écoles ont découvert que l'eau et l'énergie ne sont pas toujours utilisées raisonnablement au sein même de l'école. Page 16 à 24. أعيد أنه أخيرا قسم جديد ظهر في هذا العدد الأخير. لي بيتي إيكول اللي اكتشفوا أن الماء والطاقة لا يتم استخدامهما دائما بشكل معقول حتى داخل المدرسة. فهذا الموضوع اللي مكتوب هنا، عفوا هذه المواضيع اللي مكتوبة هنايا غادي توجدوها في الصفحات 16 حتى ل 24. كاين هذا الموضوع اللي تيتكلموا عليه هنايا على حساب
أن الماء والطاقة لا يتم استخدامهما دائما بشكل معقول حتى داخل المدرسة. فكانوا هنا تقريبا شي 3 ديال المواضيع اللي كانوا شارين ليهم هنايا في هذا الايديتو. غادي ننتقلوا كذلك لهاد الصورة هذه المنزلة، غادي نشوفوا شنو فيها. فعندنا هاد الصورة هذه، هاد ليماج لي بيتي سيانتيفيك كونسترويز دي بون. لا غادي نجبروها في لاباج 8 ا 15. غادي نجبروها ما بين الباج اللي تتبدا من 8 حتى لاباج 15. هذا هو الموضوع ديالها، تيتكلم على لي بيتي سيانتيفيك كونسترويز دي بون. وكذلك عندنا اون اوتر ايماج اللي غادي نجبرو، وهاد ليماج هادي اللي غادي نجبروها في الصفحه 25 وكذلك اللي غتواجد ما بين 25 و 29. كل هاد الصفحات اللي تيتكلموا على الموضوع ديال ليكول او ريتم دو تران، بويزي، تياتر، فيلم دانيماسيون. غادي نجبرو فيه هاد المواضيع هادو، غادي نجبروهم ما بين الصفحات 25 حتى ل 29. ننتقلوا لاخر فوتو عندنا. هادي اخر فوتو عندنا في هاد لاباج. à l'intérieur un supplément de 32 pages. هذا فيه 32 باج. au rythme des trains. au rythme des trains. ثم ننتقل باش نشوفوا لي كيسيون اللي عندنا ونجاوبوا عليهم. j'observe et je comprends. ألاحظ وأفهم. تيتا j'observe le document ci-dessous et je remplis le tableau suivant. ألاحظ الدوكيمون يعني الوثيقة اللي كنا نشوفوا فيها شويه هادي، ونملؤوا هاد الجدول اللي عندنا. الجدول تيتوفر على الخانات اللي فيهم ناتور du document, source, public visé, indice qui montre le public visé. غادي نشوفوا شنو هو ناتور du document. ناتور du document هو طبيعة الوثائق اللي عندنا. source المرجع ولا المصدر ديال هاد الوثائق. public visé يعني الجمهور المستهدف ولا اللي تيشاهد لينا، اللي غادي يشاهد لينا هاد الجورنال. بوبليك فيزا يعني شكون هما الناس ولا الفئه ولا النخبه اللي موجه ليها هاد الموضوع هذا، يعني الجمهور المستهدف اللي غادي يشاهد لينا. انديس كي مونتر لو بوبليك فيزي، المؤشر اللي تيظهر لينا الجمهور المستهدف. المؤشر اللي تيظهر لينا الجمهور المستهدف. غادي نحاولوا اننا نجاوبوا على هذا الجدول هذا. بالنسبه nature du document, journal, source, calaméo, public visé, huma les élèves, les étudiants, indice qui montre le public visé, journal scolaire. غادي نرجع باش غادي نوريكم في هاد الصفحه الثانيه. فنعاود لكم الجواب. لا ناتور دي دوكيمون عندنا جورنال، source عندنا calaméo, public visé, les élèves ou bien les étudiants. Les indices qui montrent le public visé هو journal scolaire. فغادي نعاود. la nature du document عندنا journal, source calaméo, public visé les élèves ou bien les étudiants. les indices qui montrent le public visé هو journal scolaire. كان هذا هو الجواب ديال تيتا. نشوفوا بتيت بي. عندنا بتيت بي جو فورمول دي هيبوثيز ريلاتيف à la place de la une. شنو هو السؤال؟ شنو تيقول؟ الشرح ديال هذا السؤال هذا هو اننا خصنا نعطيو افتراضات نسبيه للصفحه الاولى ديال هذه الجريده. فالمطلوب منا هو اننا نعطيو افتراضات نسبيه ديال هذه الصفحه الاولى. فالفرضيه المقترحه علاش هذه المجله ولا هذا الجورنال ديال ليستاك قدم الصفحه ديالو الاولى هي ديال لايون بهذا الشكل هذا، لا ربما الافتراض الاول انها بغات تلفت الانتباه للقارئ، وبيان بغات يعني تشجع القارئ على قراءه الجريده. فهادو هما جوج ديال لي زيبوتيز اللي ممكن اننا نقولوهم على حساب هذا تيكون غير احتمال ولا فرضيه اللي غادي نفترضوها. علاش لايون دارت لا بريزونطاسيون ديال لاباج ديالها بهذا الشكل هذا؟ اولا ممكن انها دارتها بهذا الشكل من اجل لفت انتباه القارئ، وبيان من اجل تشجيع القارئ لقراءه الجريده. يعني سكيفي لا فورمول دو سميتو لي زيبوتيز اللي غادي نقدروا نقولوهم انها اولا بغات اتيري لاتونسيون دو ليكتور، ou bien
encourager les lecteurs pour lire le journal. هذا هو الجواب ديالو. غادي ندوزو la question C. J'observe la une et je remplis le tableau. شفنا لا يون هاد الصفحه. لا يون هي هاد الصفحه الاوليه اللي تتكون في الجورنال. Composantes de la une et leur emplacement, nombre d'articles, genre des articles. فبالنسبة للكومبوزونت دو لا يون اي لور امبلاسمون هي مكونات لا يون والموقع ديالها، مما تتكون هاد لا يون، هاد الصفحة الأولى مما تتكون، وكذلك ندرجو المواقع ديالها. فهنا النومبر دارتيكل هما العناصر، عدد العناصر اللي كاينين في هاد لا يون، يعني في هاد الصفحة الأولية. غادي نمشيو لجونغ دارتيكل. لو جونغ دارتيكل هو نوع المقالات، كي دايرين هاد النوع ديال المقالات اللي عندنا هنايا. فغادي نمشيو على سبيل المثال عندنا لي كومبوزونت دو لا يون اي لور امبلاسمون. عندنا في الاول اولا غادي نتكلموا على الكومبوزونت دو لا يون، يعني المكونات ديال هاد لا يون هادي ديال الصفحه الاوليه ديال هاد الجورنال. شنو فيه واحد تكست هذا وفيه 3 فوتو، واحد تكست و 3 فوتو. غادي نمشيو يعني لور امبلاسمون. فين جا هاد التكست؟ جا التكست يعني كاين فوق منه اون هو كاين لو غراند لو رونور دو ليستاك، عندنا واحد العنوان كبير، وكذلك عندنا واحد سو تيتر كاين جورنال دو ليكول استاك غار، وكاين عندنا الايميل. يعني فين جا هاد في لا بوزيسيون ولا لومبلاسمون ديال هاد لو تكست هذا كاين فوق منه اون كاين واحد لو غران تيتر وكاين واحد سو تيتر، كذلك عندنا واحد الايميل. هذا هو الموقع ديالو، هذا هو لومبلاسمون اللي خصنا نديرو. كاين لو غران تيتر، كاين لو سو تيتر، عاد باش كاين عندنا لو تكست، ومن بعد منه تيجيو عندنا هاد لو بتي سيانتيفيك كونسترويز دي بون. هادو دي ريفيو عندنا هادو 3 بيهم. يعني غادي نفوتو للدوزيام كولون. شنو عندنا فيه؟ لي نومبر دو. فبالنسبه لي نومبر دي زارتيكل يعني عدد العناصر اللي عندنا. عدد العناصر عندنا تقريبا اللي هما 5. عندنا 1 2 3 4 و 5. عندنا 5 ديال لي نومبر دارتيكل. غادي نشوفو لو جونغ دي زارتيكل. لو جونغ دي زارتيكل عندنا تقريبا سيانتيفيك، ديسكريبتيف اي ايدوكاتيف. علاش ايدوكاتيف؟ حيت حنا اصلا تنتمحورو تنتكلموا على جورنال دي سكولير، تنتكلموا على مجله مدرسيه، فغادي تدخل فيه حتى ايدوكاتيف. فكان هذا هو الجواب على هاد لا بارتي هادي اللي تتعلق لينا بالدرس ديال concevoir la une d'un journal scolaire. Je retiens la une et la première page d'un journal. C'est sa carte d'identité. Elle a pour but de susciter la curiosité du lecteur et de l'encourager à lire le journal. Elle présente l'information du jour de manière visible et annonce les articles à l'intérieur du journal. Elle peut se composer des éléments suivants: manchette, éditorial, ventre, oreille. الشرح ديال je retiens هو أن الصفحة الأولى، والصفحة هي الصفحة الأولى ديال واحد الصحيفة، يعني لا يون اي لا بروميير باج دان جورنال، تتكون هي الصفحة الأولية ديال واحد جورنال، وهي بطاقة هوية، كأنها بطاقة هوية. والغرض منها شنو الغرض منها؟ elle a pour but de susciter la curiosité de lecteur et l'encourager à lire le journal. الدور ديالها والغرض منها إثارة فضول القارئ وتشجيعهم على قراءة الصحيفة. حيت حنايا هذا الموضوع كله هو تنتكلموا على الصحيفة اللي هي جورنال سكولير، يعني الصحيفة جورنال، وجورنال سكولير هو صحيفة مدرسية. فالهدف منه والغرض منه هو إثارة فضول القارئ وتشجيعهم على قراءة الصحيفة، بحيث تيعرض أخبار اليوم بشكل مرئي وتعلن المقالات داخل الصحيفة. ويمكن كذلك أن تكون من بين هاد العناصر اللي تيكونوا هاد لي كومبوزونت اللي تنقولوا اللي شفناهم في هاد الجدول. غادي نلقاو لي مونشيت، ليديتوريال ولي فونتر ولوغي. بالنسبة غادي نلقاو مونشيت إديتوريال يعني افتتاحية وبطن وأذن. فكان هذا هو الشرح ديال جو روتيان. نقدر نعاودو لكم
سرعه هو ان الصفحه الاوليه اللي تتكون في واحد الجورنال هي اللي تتسمى لا يون، وهي البطاقه ديال الهويه. والغرض منها تيكون شنو الغرض من هذه الصفحه الاوليه ديال واحد الجورنال؟ هو اثاره الفضول ديال القارئ، تتكون مميزه من غير لي باج الاخرين، تتكون مميزه لا في البريزونطاسيون لا في كل حاجه تتكون مميزه. يعني الغرض منها اثاره الفضول ديال القارئ والتشجيع ديالو على قراءه الصحيفه. وكذلك في هذه الصحيفه ممكن تتعرض لنا اخبار اليوم بشكل مرئي، وكذلك الاعلانات ديال المقالات داخل هذه الصحيفه اللي تتمكن ان تكون اللي يمكن ان تكون منها العناصر التاليه، يعني دي مونشيت ولا افتتاحيات ولا فونت ولا اوري ولا. المهم هذا هو الشرح ديال جو روتيان. الى الملتقى ان شاء الله تعالى.